on en a encore. Bonjour. Bonjour. Excusez-moi. Aïe, ils nous ont demandé d'attendre un peu. Personne n'est au courant de rien pour le moment. Qu'est-ce que je vais faire? Je vais essayer de savoir plus si je reviens vers vous. D'accord, c'est gentil. Merci. Merci. Enchanté. اجيو نهضروا على حقنا. هاد الناس راه كيتفلاو علينا من الصباح وحنا هنا، حتى واحد ما بغى يهضر معنا. جبنا الباطو نزلنا قزنا تحت الشمس، فين هو الكار؟ ما كاينش. وما عندكوش كيتفلاو علينا؟ خاصنا نهضروا ولا ما خاصناش نهضروا؟ شاف خاصنا نعرفوا مصيرنا. الصباح حنا تحت الشمس، راه حنا عيينا وتعذبنا، حتى واحد ما هضر معنا. إلا غيزون لو سولي نوزا اسومي. وي الكاروت ديمونتا والشيفر سقمتو. دخلوا الناس لقيتو فيه. داكشي مخصصة ديالنا اللي خليه. وغير قولوا الناس لقيتو فيه والسلع الكود ضربو ولا شنو؟ لا تهب شوي، هب شوي. خاصكم تلقاو حل. خاصكم تلقاو الحل. وقيلا هو هذا. غادي يكون هو هذا. حتى ودي داك الكرة هذاك. بونجور. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام. وعلى سلامتنا. وي الله انت الله واش كنت تشتغل؟ واش تاكل عندك؟ هادي. بونجور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. باردون شوية. الجنرال. بونجور. بونجور. السلام. بونجور مسيو. على سلامتكم. سي با دو ما فوت مدام. مدام بونجور. عليكم السلام. بونجور مسيو. بونجور مسيو. بونجور مسيو. بونجور. شوية بنطلون. الحاج سي با بوسيبل، حنا روطار ديجا. اشرف الله يرحم الوالدين خليه يمشي يقضي حاجه، راه غيمشي يتفرقع علينا. هو الخير في المساعده الله يهديك. Thank you.
فاهم والو فهادشي. واش درت تقاول الله يجيك انت فاهم كلشي برا؟ راه غندوفر امك مروان، كتعرفني غندوفر امك مروان، غنسالي على امك. بسم الله ونعم الوكيل، من فوق التقبيل. هذاك شيفور الله يجازيك بخير، لا ما طفي عنا ذاك المنكر، طفي عنا هاد الشيء. راه الناس بعيالاتها وبولادها، ما كنت حشم اسيدي، كنت حشم وخاف الله. امسيو ابقى جالس، راه انترديت تكون واقف وهنا سايق. راه قلت لك طفي عنا هاد الشيء، يا كفر من الله، طفي عنا هاد المنكر. سيرتو بلي بالك كلمي، سيرت كلمي هاد. جلس الشريف بلاصتك، جلس ما عندكش حق تبقى واقف. جلس الشريف، ما تقتلش انت نجس قادر نعلة الله عليك الى يوم الدين. يلا ريح ريح ريح، ما تكبرش المساله، تدلو ما كاين باس. بلاتي حسابك مع الاخر يا الكفره بالله. شيفو طفي داك التلفزيون، راه غادي يجيب غير الصداع. عنده الحق تفيد في التلفزيون. باش من حق هاد الانسان كيفرض علينا ارادته؟ باش ياك الاغلبيه باغا تشوف الفيلم، وواحد ما كيغلبش الاغلبيه. الا ما بغاش يشوف الفيلم من حقه، سي سون دووا، ولا نهضر لك وجهو وينعس. الفو شونجي سات مونتاليتي، حيت الا سكتنا على هادي غنسكتو على اكثر منها. هي دابا انت كتشجع الفساد والعياذ بالله. هادشي اللي كنهضر عليه اسمو لا ليبرتي، لا ديموكراسي. بركة من التخربيق يا الكفرة بالله. الله اكبر. بغيتي ندير على وجبه؟ واش باغي نتفرجوا فيلم؟ باغي قولوها، باغي نتفرجوا فيلم. باغي نتفرجوا. اون سول بيرسون في هاد الكادي الصداع ومهيجنا كلنا. هي دابا بغات تقولنا انك انت قاري. انا بغيت نقول، قول قدامنا، قول. انا بغيت نقول بلي انت جاهل. انا جاهل نعلتي ونعلت الله عليك الى يوم الدين. ابو الحيال انا الشيطان اصاحبي، انت مو العقل. راه الشيطان هو هذا. سمحوا لنا. مي فوز مناسي مسيو. سي با غراف مدام، لي طونو فيد فون بوكو دو بروي. سيكسكيوز. ديزولي. Fatiguée, claquée, vraiment. Ce voyage, moi je l'ai fait depuis Clichy, depuis la traversée de France et d'Espagne. T'as vu la galère qu'on avait eue tout à l'heure au port? S'il n'y avait vraiment pas ce gentil monsieur, oulala, on n'aurait même pas eu le changement de cet autocar. Et puis là, je comprends pas.
l'autocar au lieu qu'il prenne l'autoroute. Regarde, il me prend la nationale. Enfin, bref. Ma belle-sœur est malade. Ouais, elle est malade. Elle ne peut pas voyager, donc je viens la voir. Et d'habitude, je prends l'avion, le first class et tout ça. Et puis, sinon, je viens en voiture. Mais cette fois-ci, c'est la première fois que je prends l'autocar. Et tant mieux, parce que ça m'a permis de te rencontrer. Fairouz. Je suis française. Enfin, franco-marocaine de Créteil. Je travaillais dans l'hôtellerie. Et toi, tu t'appelles comment? Karim. Oh, Karim. C'est beau, Karim. Je suis une femme divorcée, Karim. Et tu fais quoi en France? C'est personnel. C'est pour ma mère. اصبر شويه على من الساعه اللي نوصل مولاي بسلام صافي. شوف سمع واحد البراج الا حبسونا عندك زهر. انت شي كونجي هذا العام؟ اسمع كونجي تاتو كيران واحد تبع واحد. يلا دخلك صافي. شوف كنا عييت. السلام عليكم. الوراق اجي في غادي اشري في غادي في غادي اجي وقف اجي وقف. انا والله ما درت حاجه. كيفتي غادي؟ ما غادي فين والله ما غادي فين. ما قدرت والو اصاحبي. الشاف اشوف انا ما دار والو الشاف. عيني انت راه غير بالوالد. اش وقع الشباب؟ الشفا راني غير بالوالد. الشاف الشاف الا غير Oh non, je ne supporte pas ça. Non, non, excusez-moi. Je ne supporte pas ça. Non, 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 non. Le pauvre, il a rien fait. Allez, Sarban. Chef, je ne comprends pas. Chef. Chef, c'est un vrai malentendu. Qu'est-ce que malentendu? Chef, il est rabouel. Marban, fidèle les coups, c'est benadem. Serif, tu le gars qui est rouelé, Kane. Adah, tu m'as le carabas, il est ناديه شافر موال اللي بان ليا فيهم البلان غير وصلونا لاكادير سون ديبونسي اوكان سو كونفيونس غنجيبهم بجوج حتى لعندنا باقا ما عييش من هاد التخربيق ديالك تو سي تخي بيان كو جي با كوم سا انا مشيت لفرنسا باش نقرا ونجيب عندي بلوم عمري كنت باغي نكون هكا عمري كنت باغي نتبعك في هادشي سي جو لي في سي باسكو جيتي فريمون دون لا ميرد دابا بغيت ننسى جو فو كومونسي اون نوفيل في سير حيد عليا الدراب غادي نمشي هكا الشاف غادي يولو تيضحكو عليا في الدار سي لو ترونكيل سيفور وي سير جيب الحوايج سيفور وي ساكت على مينيتي راه حدا صاحبي شتي دابا شتي فين صبرنا لا مالي ما عندهمش الحق بعدا باش يديروا الشتاء اش واقع قول لي قول لي عطيك الساك ديالو قول لي عطيني الساك تاع مون جينيرال وي لو ساك تاع داك اللي كان جالس معاك
ومالهم؟ اش عندهم ما؟ اش عندهم ما؟ ما عارفينش. وكاش بغاو الساك؟ علاش بغاو؟ راه الساك الشريف الله يسهل عليك راه الشريف. اينو بار دروا؟ راه عطيتهم الساك اون فاسافور ابخي. شد شد شد. ريح الشريف بلاصتك، ريح الشريف بلاصتك، ريح. عطو عطو دي سكون. شاف هو. أرادة. سير بلاصتك انت. صافي شاف. تحرك بلاصتك. شكرا. اجي لنا. ميرسي شيف. كرفسين على السيد. بغيتي من الكارو غادي كتجري انا ما فهمتش. محمد مالو واش ندير كاع؟ محمد مالو قاو عندو. طلع شريف طلع. اون بي يالي؟ وين هو تاع اخونا؟ مزيان لاباس. الحمد لله. انا نعاونك. الحمد لله. اغي دو ريغولي. السلام عليكم. مراقبة الطرقية. واه. ديسك ديالك من فضلك. ديسك هو. ها هو شيف. الأوراق ها هما. كلشي هنا. فيت أتونسيون على روت. تانكيت با بور موا. تي افيك لي ميور بيلوت دو ماروك. سي كوا جو بو كونديغ لي زيو فيرمي جو بو ميم لاشي لي مان دو فولون. شريف. وي شيف. ميرسي. سافا؟ تي اون ريغل؟ وي. شكرا بزاف. بون فواياج. ميرسي بوكو. Allô? Oui, ça va et toi? Sors déjà au bled. Vas-y, dis-moi. Quoi? Arda qui téléphone, non? Je connais. Samia, ma cousine. Je me gâte. Et je n'ai même pas eu le temps de lui parler, papa. Je comprends pas pourquoi tu la détestes à ce point. C'est critique, c'est pas vrai de mes chèques. J'ai dit un goût de mon prix, je t'adore. التليفون ما نعطيلك تنوصلو Thank you.
يلا الاخوه اللي بغيت يتعشى. باردون سما ensemble. On va manger quelque chose, on est des amis et plus maintenant. Pardon, c'est Hélène. Excusez-moi, je ne sais pas quoi dire. Ma cousine voulait m'avertir au téléphone, mais mon père m'a empêché de parler avec elle. Il a dit qu'il y a quelque chose de grave. Et qu'est-ce que je peux faire pour toi? Je peux t'aider? Tu veux téléphoner? Pour la France? Oui, il n'y a pas de souci. Tiens, attends, je te l'ouvre. Tiens, passe ton numéro. Allô, Patrick? Oui, c'est moi, Titrit. Nous sommes déjà au bled. Écoute, j'ai pas le temps. Samia m'a dit qu'il y a quelque chose de grave. Mais le vieux a pris mon téléphone. Je ne retiens pas bien le numéro de Samia. S'il te plaît, contacte-la et dis-lui de me rappeler à ce numéro. Moi aussi. Je t'embrasse. C'est pas vrai. Arrête de me dire, je t'embrasse. Alors, ça a été. Bon courage. هاد بنادم ما عرفش شنو هي قصته. شكون عارف؟ طوالو يعجبك. عييتي ما تحضي وما حديتي والو. اش كاين؟ تبعني. بشوية فين غادي فين ندرب؟ Cinq ans d'exil. C'est beaucoup. Eh ben oui, 25 ans d'exil. C'est carrément une vie. Au début, mon exil était volontaire. J'ai quitté le pays, mon pays, 25 ans de cela.
J'ai fait des études de philo. J'ai pas cessé de militer pour la liberté d'expression, les droits de l'homme. Ils m'ont traqué dans toute la France. Aujourd'hui, j'avoue. À l'époque, j'avais peur. Peur. Peur d'être seul. De mourir jeune, sans que je laisse des traces. J'ai toujours pu m'en sortir. En définitive, je ne suis qu'un poète. Un tisseur de mots. Un brodeur de verbes. Un bohémien. Hé, hey, tu bouges pas. Ne bouge pas. Ne bouge pas. Ne bouge pas, si tu bouges, t'arraches la tête. Tu bouges pas, t'as compris? Viens là, sors. Viens là. Chouchou, qu'est-ce que la soute? C'est un coin perdu, Fenrad. Je veux juste aller en Espagne pour voir ma femme qui est enceinte. S'il vous plaît, laissez-moi partir. Ouais, c'est ça, c'est ça. On s'en est tous gendarmes, d'abord le sang. Oui, oui. كيتعالجوا وبالسيف ما يتعالجوا باش يبردوا عليه ويشو شو كي كيقول وي واش انتي ما كتنعسيش ولا شنو ويلي انا بقى لي والو موصل ما بقاش بزاف شنو هاد الريحه الله يرحم الوالدين كثر خيركم المجموعه اللي عنده شي حاجه خالزه يجمعها شي تقاصر يجمعهم شي حاجه يجمعها واه شنو هو هاد الشيء حشومه عيب وعار الكره كناكلوا فيه وكنشربوا فيه شنو هو هاد الشيء شنو تعال بهادشي سين جاب نعيدو بالله قرينا او لا لا سي تروب فور انا الا كنت تخليها الريحه تقاشر حسن لينا من هاد الريحه هذا غادي لينا لا ميغرين كاع ما صحابيش اختي انت خانزه سمحي لي انا حيت درت ريحه نقيه انت خانزه جات معاك هذيك ديال الخنوزيه الخنز لا لا راه عندها الحق راه تو فيون دو بارلي قلتي كنا في الكار راه حنا احترموا زعما كل واحد اسكتي اسكتي امك وابنا مو الطواليطه سكتي ولا غنفضحك قدام هاد الناس ونشوهك استري راسك سي بون سي نشوهها مو جو بونفي دو مينيرفي مسخات هاد مونيكات هذا راه مولفه بهادشي هذا راه داك النوع اللي كيدير ريحه على ريحته باش يغطي عليها
ياك ريحه الثعلب ياك السنجابه ياك اختي الله يوعى عليك ضحكتيني والله العظيم والريحه اللي خطيره هي ريحه الرجلين انا والله ما كنفهم كيفاش شي وحدين كتعطيهم نفسهم يزولوا الصباط بلا ما يردوا البال الاخرين وريحه قشر فارهه هما عندهم الدنيا هانيه وبزاف وذاك راه هو الجنس اللي ما كيتوضاش Yalo? Non, en fait, c'est pas Titrit, je suis sa copine. Et je peux pas te la passer pour l'instant, mais on est dans l'autocar, oui. Oui, première heure de repos. Il n'y a pas de souci, je vous en prie. Au revoir. يلا الاخوان تلو الساعه ما تفوتوهاش سير يلا سير اشرح لي ستري يا أختي ستري الله يعفوك الله يعفوك آمين عمو والله يمسخك وليدي
الله يمسخ مسخ مسخ. أعوذ بالله، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. ما تقول إيه مامو سي تو؟ مي نو. أوكي ميرسي. Rien de grave, j'espère. Mon père a appris que je sors avec un mec en français. Il a l'intention de me laisser ici et m'ouvrir avec un cousin. Mais comment il peut te faire ça? Et qu'est-ce que tu comptes faire là? Je vais le tuer, c'est enculé, moi. Je te jure. Calme-toi, on va trouver une solution ensemble. D'accord. Je vais le tuer, je le ferai en premier. Mais ça sert à rien, calme-toi. Je suis là pour t'aider, viens. ولا نط الله يوعى عليكم ولا نط الله يوعى عليكم يعطيكم المسخ ان شاء الله. شنو هادشي الله يعطيكم الدل تجري ان شاء الله. بالنقص نعمل تغسيل معاكم الله يعطيك الدل ان شاء الله تجري على ايامك. مالك سالا وزي ريكول سي بيان اون فاغ ريكلي سا. J'aime tout ce qui est beauté, sensualité, poésie. Merci. Je suis surtout une fidèle. Je n'embrasse que ce qui me plaît. مزيان انا غير توحشتها بزاف. نعاود نعيط لك صافي. Bonsoir. Je pense que c'est pas la peine de me présenter. C'est à toi. Fina Yamamak? Elle me colle. Au débat, c'est ton tour de coller quelqu'un d'autre. Yak? Non. Désolé. Hayat. حبي هذا معطل الله يخليك.
يلا شريف يلا يلا راه بغينا نوصل اكادير ان شاء الله يلا ها يلا اي ولكن انا راه كنتسنف بنتي فين مشات هاد بنتك مشات للطواليت حتى مازال مازال ما رجعات فين هاتكم مشات وما عرفت نسولك انت واش شيفور سير شريف سول هذاك غارديان ورجع سير سير هذاك اللي داوي ليه هذاك واخا انا عندك تمشي سير شريف كون هاني ايوا فين ماشي هذا السيد كيسول على بنته كيفاش بنته تكلم شويه واخا نادر بعدت انا بس عندها كول ان بو مالكي معصبه راه حنا روتا راه كاين اصاحبي اش كاين واش غادي نوصلوا دابا مزيان اسيدي خويا شريف واخا قطع قطع خويا دابا نعيط عليك كيما قدي خويا مبانش لك واحد البنيه ما كيبان ليا جاك شي خويا اجاوب السيد راه مضره لي بنتو اصاحبي كي داير هاد البنت مشى هكا تكون عندها شي 16 عام لابسه جيليق في القهوي واقيلا الا بانت لي واحد البنيه ديزا من هنا طريق القنطره راه بانت لي ليه العيالات ضرع عوجة وما تخلقوا غير اللصق يلا شريف مشيو شدوه يلا شوف خلي الاستاذ هو اللي يمشي معاه عنده الكلام لا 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 حتى واحد ما غادي يمشي معاه يمشي بوحدو سير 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 طلق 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 سير شد بنتك سير وتفاهم معاه بشويه بلا صداع تيتريت بنتي تيتريت بنتي بنتي اجاوبتي لا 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 تيتريت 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 Tu as décidé de m'enterrer vivante et tu parles de مستقبل. Je rigole honnête. Darfo petit. Je te mansrani. Mais de quoi tu parles putain de quoi tu parles c'est ma vie. Qu'est-ce que c'est au diable tu ne comprends pas ça. Tu es triste.
خويا عطيتي لي هاكا توقف هاكا يقول بعض غيك هاكا انا طبل الله يرضي عليك امين واش تاتي انا غادي تبغي لافيون بصح ما يطول لي العمر حتى نشوف عروسه قولي امين امين ما بيه شيء دابا شكون على ما بغاش يتجوال عيطو شكون دابا يخدم ما بيس كي لا ما بيروك تو مون فوا كسي بيروك كي كنت لو فوا با هي بقى فيك العالي ماما مقلا لا كزوينة دابا تيوافقوا ليك العيالات بثلاثة عاد تاخذ الرابع وي دا سوختوف انا كيبان لي تلقاهم كلهم نجيب ديك الدريه دريه علاش انا دافع مرة واحد الغزالة عندها 28 عام مطلقة وعندها وليد وخصها غير سترق والهمزة ولا ما بغاوش يعطيوك الموافقه اش غادي دير؟ غادي نبقى مصاحب معاها جيبها من الدوار من كريله وهي غادي توافق وشكون بحالها؟ شي باني صرف عليها وفي المدينه وعندك بعدا باش تصرف عليها؟ لين دريت العسكر فرنسا كله يمشي ليها والاخرين عندهم ولادهم يدوروا معهم راك شيطان ما يقد عليك غير اللي خلقك دابا تشوفها وتعذرني وما تكرهش تدير بحالي هي غتجي عندي للمحطه هي جايه تدي فلوس لانتريب تاخذهم علاش لا Karim, cette fois-ci, je vais te kidnapper. Salam alaikum. يا الله تصلى يا الله ترى سير خصني نوضو الكبير اشوف وضعوا معنا ما يعرفوا عليك اون فاشانتي Thank you.
واش نعرف شنو نعنه الله عليكم يا اعداء الله يا الكفار. فو اش وقع اش وقع شو هاد الكفار كيديروا المنكر كيشربوا الشراب هنا يا عباد الله. وقف الكار يوقف دابا كتفهم دابا يوقف الكار وافين بغيتي لي نوقف هاد الخلا قول حيا حنا بعدا كنضربوها في الشراب ماشي بحال حتى كتضرب مرتك صاحبو هي حامله الله عاودتي عليك الكرطه ولدي وقف اسيدي وقف دابا وقف الكار دابا كتسمع لي وقف ورجع انت دوي معاه ما غندويش معانا وقف تاع على بشر Bah sincèrement, il est malade, il est en train d'insulter tout le monde. Ah oui. Oh. Chauffeur, c'est bien mizyen. Ah, bassa khayba hna. Hadi wlas kom tariq. Smahou lina ra ghir hada marhoud maaya khwa hada chi. Hna ghanjmaou daba nrdou kima kan. Smahou lina. Jar hada chi jar. Akhwan el musafirin. على اعتراض عمل المشير اللي قام به الزميل ديالي كنعتذر لكم بزاف وكنوعدكم اني بوحدي غنقوم بدور الوقايه المدنيه والواجب الوطني لا لا حتى واحد معاوني الله يستر عليكم بوحد اللحيه صم خويا عمل اللي خرجت السرك مع ابو اللحيه راه بخير كيضرب بالراس ايه ودي ودي طحن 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 احمد تعاون تاع شريك على الواجب الوطني اه ضروري عجبوني انا عجبوك هاك ايه انا احمد شكرا ها احمد راه نزل في لاسبالماس ميمون هذا خويا فين خويا فين مرتاح انت لا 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 ولا يزول عن خيالي
ذكريات ذكرياتي والحياة حياتي والحياة حياتي يا بنتي مالك مالك ما كيفك الوجع ها فيك الوجع ما تخافيش يا بنتي ما تخافيش ما تخافي جابت تفكي على خير ان شاء الله شعرك هذا ياك اش قالك الطبيب ها شريه صبري يا بنيتي صبري اصبري هي مع الطريق دغيا جاك الوجع بنتي شوفي اش تشربي نجيب لك الماء ها انت الا احتاجيتي شي حاجه عيطي لي انا موراك الله ياخذ الحق جا الوجع مسكينين عاد بدا يمكن الله يفك حيله على خير مسكينه حبس الله يرحم والديك حبس حبس راني مزير اصاحبي حتى والله لا وقفنا بالله الله يرحم والديك الله يرحم والديك راني مزير شوف فينا اصاحبي احشموا شويه الدراري احشموا واش انا مزير انتم كتضحكوا عليا دابا اش راه عندنا لك الحلات استرقوا لي غراض يلا هو بول ما بس بول ديالنا شوية شريف واه يلا طير يلا طير طير يلا 180 درهم الكارطوش و 17 درهم الباكية 180 درهم الكارطوش و 17 درهم الباكية واخا يلا مرحبا مرحبا ما عنديش 17 درهم الباكية 180 درهم الكارطوش و 17 درهم الباكية قارو قارو سي فريمون شو هذه انت دمياط بوز 180 درهم الكارطوش و 17 درهم الباكية قارو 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 والله تنخلص عليك لا كلاس شنو كتخلص عليا يلاه صاحبي مالك عطيني هذيك 180 درهم الكارطوش و 17 درهم الباكيه هاك 17 درهم الباكيه واش تجي ما كتعطيني الكارطوش 180 درهم الكارطوش 180 درهم الكارطوش 180 درهم الكارطوش و 17 درهم بحالاتك صاحبي والله بشاره صاحبي 17 درهم الكارطوش و 17 درهم الباكيه شحال داك 180 درهم الكارطوش و 17 درهم الباكيه 120 درهم 170 درهم 120 درهم اللي كاينه اهلا 150 درهم وعلى قبلك
120 اه ولا لا؟ 120 وزيدني 10 درهم ماشي وصافي صافي صافي طلع 120 صافي قرضش اه راه المليحه اه رديت المليحه عشير الكناوي كنت شكرا على الكناوي وعجبتك قصلي الثمن وانت كتشوف انت عارفني كنقد على شي حوايج واعره ارى شي بكيه ماشي دابا الطريق طويل ارى شي بكيه اه ضروري حبس هاكو قال على الخير ربك هي واعره Commencé à gagner mon sunny boy. Titi, tu m'as caressé. Titi, tu m'as caressé, oui. Quand je t'ai montré mes photos de l'album, Mirlift, tu m'as caressé, moi. On a ce que tu fais. J'ai senti l'amour. J'ai senti l'amour. Oui. Je veux que je. Je veux que je. Je veux que je. Je veux que Qu'est-ce qu'elle a cette Carmine que je n'ai pas? Qu'est-ce que... De toute façon, j'allais changer de place. Tu sais que tu portes le prénom de mon père.
derrière, je fais ce voyage en sa mémoire. سافرت في مرة. أصغوني أصغوني مدام مدام أجي أختي حتقلي عفاك أختي أصغوني أصغوني بنتي مالك مالك جيت صافي أصغوني كنت يا بنتي تولد داك بنتي زحني داك أختي سي فوبلي أقلي لي دورجونس وقفة سيدي احيدوا من تما واجلسوا جلسوا خليوها تنفس ما تجمعوش عليها الله يخليكم كاع اللي هو راجل ينزل وحدو معاكم ولدي الله يحمي الوالدين يلا يلا سيدي يلا يلا الله يحمي الوالد سيدي بس تاكلي دوات يلا سيدي يلا زيد انا لميت الاخر ان شاء الله زيد ما بقنا يا هادشي يا بيبي دو مونبوس هو دا صاحبي ما بدوش معايا في هادشي لو بيس با نو بيت انا صاحبي الله يفك سيدي على خير صاحبي حيد سربي بنتي سربي يا عفاك عفاك دعي ربي يتوب عليا عفاك يلا بنتي ربي يقبل يلا بنتي انا انتخا داكوشي لا يسون السكور يزو امبلي لومبي خويا اجي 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 تا ميزون لي لوان ميزو داركم بعيده قريبه جيب لي ستل الماء سخون يلا الله يحفظك سيل فو بلاي S'il vous plaît, ça se complique ici. Appelez les secours. Je suis médecin. Je suis pas gynéco, mais je peux l'assurer. Il faut que je le fasse. Tu as une mère qui est malade. Stacy. Où est ma crise? Où est la Hayat? Hayat. Où est ma crise? Où est la malade? Où est la حرام الراجل يكشف على المرأة. كاين شي حاجه في القران كتقول بلي خاصنا ما نعاونوش اللي كان غيموت كاينه جاي فريمون ان ميديسان موضي واش كتفكر مازال كتفكر من حياتك ماشي من عقلك ضرورة أحكام ومن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إجماع عليه سيقضي شغلك ميرسي ميرسي وسيم دام وسيم دام وسيم دام وسيم دام Très bien. Pousse encore. Tiens, tu vas arriver.
ان شاء الله ما تولد بنت. ان شاء الله ما غتولد غير ولد. مطرحنا ماشي بحال هما الدراري ما حنانش. ما حنان ولكن لبناتهم. راكم عمرستوا راسكم. ولدات بنتي يلبسوها الدره، ولدات ولدي يلبسوها قشامه. مزيانه هادي؟ مزيانه. السلام سي ابراهيم. الله يسلمك على رقية. توحشتك بزاف. وشتي انا شوفها فيك كتحيه.
حتى انا ما عارفش راسك شنو بالنسبه لي. انت حبيبي وراجلي وبا وخويا كل شيء. مخليني انا والدراري بالشعب كنسيي عليا في الدنيا. انا عليا انا qu'on a envie de se séparer. C'est aussi simple que ça. La vie est pire. La vie est plus belle.
بلاصه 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 بقات بلاصه بلاصه بقات بلاصه بقات بلاصه.